بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله أكبر. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. طيب. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. لا الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله.